السلام عليكم ورحمة الله في حلقة جديدة من حلقات برنامج الرماية في أسبوع. هذا الجزء الثالث والأخير اللي نتحدث فيه عن منافسات بطولة قطر المفتوحة لرماية الشوزن. طبعا بهذه الحلقة راح نتحدث عن مسابقة السكيت في فئة الرجال والنساء والشباب والشابات. تابعوا حلقة متميزة من برنامجكم برنامج الرماية في أسبوع. It was extremely difficult to shoot here in Qatar this year because it was a very cold and windy weather, and the conditions were very difficult. But I think it was the same for everyone, so I'm extremely happy I have won today. I think it's very interesting to be in the final and to have no interruptions, to have the final flow from the first shot to the last, and everything is decided, so you don't have to interrupt the finals. I think I like it. Thank you very much. Thank you for having me here today. ميدان لوسيل طبعا شهادتي فيه مجروحة. قطر بلدنا ثانية يعني واللي فيها زين واهلها زين بعد. اللي يقول لك عمارة دار الناس اللي فيها، والميدان ما شاء الله عليه ميدان عالمي وجميل، والهواء عاد هذا قدر الله انه يصير عندك هواء اليوم. بس كانت الرماية طيبة، واعتقد انه باذن الله راح نشوف نتائج من المنتخب السعودي كاملا، نتائج عالية في هالبطولة ان شاء الله. اولا اللي شارك في بطولة رماية هدفه الاول هو اصلا انسان محب للرماية، فهدف المشاركة اني انا انسان احب الرماية واستمتع بالرماية. والهدف الثاني ما في احد ما يحب الفوز ايا كان، كل وده يفوز، لكن في الاخير حسب ما تأدي في الميدان تفوز. لكن بمعاونة زملائي وكل يشجع الثاني باذن الله احد منا راح يحقق نتيجة ان شاء الله. كل البطولات، اي بطولة نبي نحققها، ما هي بطولة واحدة، وراح نعد لكل البطولات الموسم هذا باذن الله والموسم القادم. بس تعرف الرماية فيها عامل المتغيرات، العوامل المتغيرة فيها كثيرة، من ميادين، رياح، اجواء، هذه ما تقدر تعدلها، هذه بتوفيق الله في الاخير. انا شاركت في ميادين تقريبا العالم، يعني تقريبا صراحة ميادين الوسيل تعتبر من الميادين العالمية، يعني من العالمية، لا من حيث التنظيم ولا من حيث التركيب ولا المقاسات ولا الرؤية ولا تعتبر من ضمن الميادين العالمية اللي تقام عليها وسبق أن نقيم عليها بطولات عالمية وآسيان جيمز، وإن شاء الله عقبال إن شاء الله ما يقام عليها أولمبياد بعد. والله بالذات البطولات هذه الجراند بريكس أو البطولات الكبرى هذه تعتبر احنا الهدف الأساسي منها هو الإعداد للبطولة اللي بعدها. يعني احنا عندنا مشاركة في الهند بطولة عالم بعد هذه تقريبا بأسبوع، فجايين على قطر ان شاء الله، منها تدريب واعداد، ومنها ان شاء الله نطمح باذن الله للفوز. الرامي حمد المري المتوج بذهبية الفردي وبرونزية الفرق لجبل الفرق. الرامي راشد العدفي المتوج ببرونزية الفرق للجبل الفرق.
الله يبارك فيك. طبعا مثل ما شفتوا القطر اوبن يعني كانت من اقوى البطولات، تعتبر بطولة عالمية على كثرة العدد اللي كانوا مشاركين فيها 300 شخص. مثل ما شفتوا اليوم الفاينل كان فاينل عالمي، جميع الرماة اللي كانوا موجودين معي ماخذين ميداليات أولمبية وبطولات عالمية. الحمد لله يعني الله وفقني وخذت مركز الثاني. طبعا هذه جدا انطلاقة ممتازة. إن شاء الله الأسبوع الجاي عندنا بطولة الهند كأس العالم، ونتمنى إن شاء الله التوفيق هناك. طبعا الفاينل الجديد هذا يعني قرروه بعد أولمبياد ريو. طبعا قطر هي أول دولة يعني تطبق النظام الجديد مال الاتحاد الدولي، ويعتبر يعني الفاينل هو أول فاينل يتطبق في العالم كلها. هل في صعوبة واجهتكم؟ لا ما في صعوبة يعني، لكنه بس في حماس يعني، تعرف يعني 6 وما يصفون إلا 2 أو 3 على الفاين على الميداليات، يعني لعبة حلوة. مبروك مرة ثانية. الله يبارك فيك حبيبي. وصلنا وياكم إلى ختام فعاليات بطولة قطر المفتوحة. أتمنى قدرت أنقل لكم جميع التفاصيل والأحداث اللي تمت خلال إقامة البطولة. أوعدكم إن شاء الله الأسبوع القادم بحلقات جديدة ومتميزة من برنامج الرماية في أسبوع. لا تنسون السبسكرايب واللايك، دائما يخلينا في مقدمة القنوات. في أمان الله.